اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. رؤيا السمك أو الأسماك من المبشرات الجميلة جدا في المنام، التي ترمز لكثير من النجاحات في حياة الرائي، والتي ترمز لتحقيق الأمنيات التي يتمناها، والتي أيضا ترمز لمزيد من التقدم والنجاح في الفترة المقبلة على الرائي، وأيضا تدل على قدوم السعادة التي يتمناها. وطبعا كل نوع سمك أو كل رؤية على حسب تفصيلها بيكون تفصيل، فأطلب من حضرتك متابعة الفيديو للآخر لاستكمال الفائدة. رؤية صيد السمك من على الأرض دلالة على أن الحالم قد ارتكب مؤخرا الكثير من الأفعال المخزية التي أبعدته عن طريق الله سبحانه وتعالى. أما في حالة صيد السمك من البحر دليل على اقتراب سماع الأخبار السعيدة والسارة، ودليل على تحقيق الرزق الذي يسعى إليه الإنسان، وأيضا دلالة على تحقيق الأهداف والطموحات التي يسعى إليها الإنسان. ولكن إن رأيت صيد السمك في المنام وجب عليك التحلي بالصبر حتى تنال أهدافك. أما صيد السمك من بحر عذب للرجل المتزوج دلالة على أن الله عز وجل سينعم عليه بالأبناء البارين له. للشاب الأعزب دلالة على الزواج لو اصطاد سمكة واحدة، دلالة على الزواج. أيضا للبنت العزباء دلالة على الزواج من رجل صالح، فالسمك جميل صيده للعزاب. أما من يحلم أنه يصطاد من ماء ملوث علامة للتعرض للغم والكرب وضيق الحال. أما من يحلم أنه يجلس أمام نهر ويأخذ منه السمك ويأكل دلالة على أنه يتعامل مع رزقه مثلما يتعامل مع السمك تماما. أما من يرى أنه يصطاد السمك كبير الحجم دل على حصوله على مال ليس فيه بركة ولا خير. صيد السمك الذي يطفو على البحر دلالة على أن كافة الأسرار التي يخفيها الرائي سوف تنكشف. أما من يرى نفسه يصطاد السمك من قاع الماء دل على أنه يبذل مجهودا كبيرا في الحصول على رزقه وقوت يومه، بجانب أنه متقن لأي عمل يقوم به. من يحلم أنه يصطاد السمك من بحيرة عذبة علامة على أنه يحسن التعامل مع الآخرين، فضلا أنه ينتقي الكلمات الجيدة قبل أن يتفوه بها. أما من يرى نفسه يفشل في صيد السمك دلالة على أنه سيترك وظيفته وسيذهب لوظيفة أخرى ولكنه سيكون فاشل بها. فالفشل في صيد السمك هو دلالة على الفشل في الواقع، فلتحذر كل الحذر إن فشلت في صيد السمك. وإن رأيت نفسك نجحت في صيد السمك فاعلم إن طموحاتك وأهدافك وأمنياتك قد أوشكت على التحقق.